اسطوانات عراق فون محمود وندي. باو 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 بشيم نوا ولا باو بشيم نوا باو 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 بشيم نوا باو بشيم نوا قلواني لبان كمرشي نوا قلواني لبان ولا كمرشي نوا كمرشينا كدجانا زنيانا راشا والله زنيانا راشا كمرشينا كدجانا زنيانا راشا والله زنيانا راشا جندالو دين والله بوتونا فاشا جندالو دين والله بوتونا فاشا جانا بارنده واريا ولا بارنده واريا قوا ما جانا بارنده واريا ولا بارنده واريا سوزي قاي باري ولا أولاد جابر سوزي قاي باري جانا أولاد جابر باو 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 تاما شدكم جانا باو تاما شدكم باو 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 تاما شدكم جانا باو تاما شدكم في درجة ديري ولا خلعينا شدكم في درجة ديري ولا خلعينا شدكم ويلي مسجد جانا وردي فردي والله وردي فردي ويلي مسجد جانا وردي